السلام عليكم، هلا والله شباب وبنات متابعين قناة منوعاتي، اتمنى تكونون بخير وانتم تشاهدون فيديو اليوم. طبعا فيديو اليوم كلش مهم، فاتمنى انه تتابعونا لاخر ثانية وتنطونا like حتى يظهر المقطع للناس غيركم ويستفادون من هذا. طبعا الان الشعب البصري دخل بحالة رعب وانذار بسبب الطائرات المسيرة اللي جاي تحلق فوق سماء البصرة متجهة نحو اسرائيل. حاليا ايران بدت هجماتها على اسرائيل واطلقت العديد من الطائرات المسيرة، ما يقارب بالمئات من الطائرات المسيرة على اسرائيل. وكنا نعرف ان ايران هي تمتلك قوة جدا عالية من ناحية الطائرات المسيرة. ليش؟ ثاني مرة اسوي. شوف. مثل ما شفتوا، طبعا هذا التصوير من احد المنازل في محافظة البصرة الحبيبة، وان شاء الله انه ماكو اي شيء. وكل هذه الطائرات هي المسيرة متجهة نحو اسرائيل بعد ما كانت هناك مشاكل بين اسرائيل وايران، لذلك ايران بدأت هجماتها الان على اسرائيل، وكانت اسرائيل هي داخلة في حالة رعب وفي حالة انذار ومستعدة لهذا الشيء قبل بداية ايران للهجمات بالطائرات المسيرة على اسرائيل. اما الان وصلنا لاختام هذا الفيديو، شكرا لكل شخص تابعني الى هذه اللحظة، لا تنسون ال like والاشتراك، دمتم في امان الله.